مرحبا أصدقائي، أنا دلوفان من قناة CNC ترناويز. رجعت لكم فيديو جديد. لدي هذا الشكل أو هذه الرسمة. المطلوب مني إجراء عملية فتح مجرى أو قناة لهذا الشكل. إذا علم أن القطر الكبير هو 80 وقطر الصغير أو قطر المجرى النهائي هو 50. بداية المجرى على محور الزيت هو بعد 30. عرض المجرى هو 15 ملم. المطلوب إجراء عملية فتح مجرى. الكنترول اللي عندي هو ماكينة CNC سيمنز سينوميرك. راح نشوف كيف بدنا نكتب البرنامج على الماكينة، كيف بدنا ننفذ البرنامج، ونشوف الشكل النهائي للبرنامج كيف راح يكون. هذا هو واجهة ماكينة سيمنز سينوميرك. أول شيء نروح على بروجرام مانجر. بروح على البرنامج الرئيسي، بنضغط فتح، بنعطيها نيو، برنامج جديد. بدنا نسمي البرنامج هاي قبل كل شيء. عطينا اسم للبرنامج، نضغط اوكي. فتحنا البرنامج. اول شيء صفر الشغلة ننقله للأمام عن طريق الجي 54، بعدين الجي 71. يا أصدقائي، في كنترول فانونج كان عندنا الجي 21 متريك والجي 20 هو بالبوصة. بالكنترول سيمنز سينوميرك أو سيمنز الجي 71 هو متريك والجي 70 هو بالبوصة، على عكس الجي 71 كان بالفانوك هو خراطة طولية. بعدين البرمجة راح تكون ابسولوت الجي 90. اول نقطة بعد السطر بدنا نحدد ابعاد الشغلة. نجي هون على هاي القائمة، نضغط مرة واحدة، بعدين بلانك. الشكل هون عاطينا الشكل سلندر. نحن هون فينا نختار كذا شكل، الشكل اللي بدنا اياه. سلندر. القطر كمان 80، نفس اللي عندنا 80 هو. هون يقول لك بدك تترك ماتريال قبل او بدك تزيل ماتريال قبل الصفر. لا خلص. هون في شغلة بدنا ننتبه. هون في عنا ابسولوت، في عنا انكريمنتال. هلا صار انكريمنتال. قلنا الابسولوت جميع الابعاد تكون منسوبة الى هذه النقطة، اما بالانكريمنتال الابعاد او البعد راح يكون منسوب الى النقطة اللي سبقه. فنحن طول الكلي لهذا، طول الكلي للشغلة راح نعطيها 100، نعطيها 150. راح نعطيها 150. هاي الشغلة كاملة. يقولنا الشغلة خارج الظرف. شقد شغلة من هون لهون خارج الظرف. على سبيل المثال خليها تكون 110 input 110. نقطة الصفر هون دائما أبدا قلنا كل شيء من الصفر لليسار هو بالسالب، كل شيء من الصفر لليمين هو موجب، لأنه اختلاف لشيء. إذا نحن ما حطينا هو ناقص، معناته الماكينة والكنترول شو راح يفهم؟ راح يفهم إنه بهالاتجاه بمقدار 110. راح نزيل أول سطر، هذا هو، عفوا السطر اللي بعده راح نروح على الجي 75 الإكس 0 الزيت 0. يا أصدقائي، الجي 75 بالسيمنز أو سينوميرك هي نقطة في مكان ما لتبديل العدة عندها. طبعا فينا نحدد 4 أماكن إلها عن طريق جي 75.
على ما اعتقد هي بالضبط ماني متأكد، بس على ما اعتقد هي 4. انا جربت 2 بس في لسه كمان في 2 فينا نستعملهم. فهاي كمان راح يكون لها فيديو خاص عنها، راح ان شاء الله بدروس قادمة راح نحكي عنها بالتفصيل. نضغط input، بعدين اختيار الأداة القطع select tool، راح نختار أداة، بدنا نختار هاي الأداة. اوكي، نحدد اتجاه القطع، ما ننسى اتجاه قطع الدي 1. هذا السطر راح. بعدين راح نختار السرعة جي 96، الاس 160، الاي ام اس اشارة يساوي راح نعطيها 1000. بعدين اتجاه دوران M3. نحن بالكنترول فانونج لما كنا نقوم بعملية كبح للسرعة او وضع حد للسرعة انه ما يزيد، كنا عن طريق نستعمل الجي 50 او كان عن طريق الجي 92 على ما اعتقد، جي 92 كمان. هون بالسينوميرك او السيمنز بنعطيها الامر او الاختصار LEMS يساوي ونكتب السرعة القصوى. فهاي LEMS هي نفس الجي 50. اخترنا الأداة، اخترنا كل شيء، راح نروح عن طريق الجي 00. القطر كان 80، معناته على الإكس 90، على الزد 10. input. هلا راح نختار عملية فتح المجرى. راح نجي على أمر turning، عطينا كذا أوامر. راح نجي على crop، هذا هو. هذا أول سطر يقول لك المقدار بين أول قطع أو بداية أول ما تجي الأداة لهون والمشغول إيش قد بدك تترك، إنه قبل ما يعني السرعة هي راح تجي بأداة عندما تتقرب من المشغول تكون هناك بسرعة عن طريق الجي 00. لكن يقول له بدك مسافة الأمان، بالأحرى مسافة الأمان بين المشغولة وأداة القطع تركت 1 ملم. أنا هون التغذية. هون بالأمر الماشينين في عنا نقطة مهمة، فينا نجري. أول أمر هو خراطة خشنة، ثاني أمر خراطة تنعيم، ثالث أمر هو خراطة خشنة وتنعيم في أمر واحد. راح ناخذ هذا الأمر. قبل كل شيء في هذا الاتجاه في شيء، هذا إذا كان عندنا الخراطة أو عملية فتح مجرى على خط أو على شكل مستقيم، زاوية قائمة، شايفين زوايا هون عندنا قائمة. هون إذا كان عندنا حواف أو عندنا راديوس أو عندنا شنفر، هون في هذا الأمر إذا كان عندنا شنفر أو راديوس. الأمر الآخر إذا كان البداية أصغر من النهاية، المقدمة هاي تكون أصغر من هون. فنحن راح نتحدث عن أمر واحد، فيديوهات سابقة راح ناخذ هذول الأمور كلها على حدة. القطر هو 80، الإكس هو 80، الإكس هو 80 القطر كان. الزد يقول لك من وين بدها تبدأ عملية قطع أو بداية القطع، من وين بدها تبدأ على محور الزد. نحن كان عندنا 30، معناته راح نحط ناقص 30. input يقول لك عرض القناة تجاه محور الزد كان عندنا 15، أعطيناها 15 input. بعدين يقول عندنا مقدار القطع اللي بدنا نزيد باتجاه محور الاكس او القطر النهائي. القطر النهائي كان عندنا 50، راح اعطيه 50. في شغلة هون، اذا انا اخذت 50 فانا صرت هون والقطر الكامل الخامة هو 80. فانا بالامر انكريمنتال البرمجة
فراح تاخد من هون لهون 50، مو القطر النهائي 50. فلهيك لازم انتبه على هذه النقطة، انه اضع هون اعملها ابسولوت، اعملها ابسولوت. هون مقدار القطع، الأداة راح تجي هيك تقطع، تروح لهونيك تقطع، تجي لهون تقطع، تروح لهونيك تقطع. يقول مقدار القطع هاي اللي هون، أنا راح أعطيه 1 ملم. الأمر اللي بعده يقول مقدار المعدن المتروك لعملية فينش على محور الإكس، هذا اللي هون الأخضر، راح أترك 200 ميكرومتر. هون كمان نفس الشيء على محور الزيت. هون يقول لك كم قناة أو مجرى بدك تفتحها. هذا كمان أمر راح أحكي فيه مستقبلا عنه. خلصنا أبعاد، حددنا كل شيء. في هون شغلة نسينا، النقطة المهمة. نرجع الأول. أول نقطة يقول لك هون، يقول لك وعملية بدء أو نقطة البدء من أي اتجاه بدك إياها، من هذه الزاوية، من هذه الزاوية، هذه الزاوية أو هذه الزاوية. احتمال أنا بدي إياها من هون تبلش تقطع تجي لهون. فالزوايا اللي بدك إياها تختار الزاوية اللي بدك إياها، شايفين جيت لهون، تختار هاي الزاوية بتختار هون، أو بدك تختار في المقدمة تختار أول أمر، تختار هذا الأمر فجد. فعملية أول قطعة راح تكون من هون. هذا مهم لاتجاه أداة القطع. الأمر اللي بعده شكل العملية كيف بدك تكون، خارجي عن طريق فوق القطر الإكس، أو تكون وجهية، أو تكون داخلية، أو تكون خلفية هون. فهي بتحددنا عمليات أو الشكل اللي بدنا نقوم تنفيذ. نحن خلصنا، عطيناه كل شيء، نفذنا الدورة هاي، نختار أوكي. السطر اللي بعده راح نروح على جي 00، الإكس 90، الزد 10، بعدين ام 5 ايقاف الظرف عن الدوران، ام 30 انهاء البرنامج. نحن خلصنا كتابة البرنامج، لكن يجب نقطة نقوم فيها قبل تشغيل البرنامج، وهي دائما وابدا ما ننسى نرقم البلوكات او الاسطر للكنترول يعرف اذا كان عندنا برامج فرعية او استدعاء اي شيء، فلازم نحدد البلوكات. عملية الترقيم راح يكون على الشكل التالي. راح نجي نضغط على هذا الخيار، نطلع فوق لهون نضغط، يقول لك كيف بدك اول بلوك ايش قد رقمه راح يكون 10. يقول لك انه بدك اياه على شكل عشري، يعني 10 20 30 الى اخره، او بدك 1 2 3 4 الى اخره. فانا راح اخذه على شكل عشري. فهاي 10 20 30 40 50 الى اخره. هلا راح نعمل سيميوليشن للبرنامج. فهذا برنامج ننفذه. فينا نحركها اي اتجاه بدنا اياها، للمقدمة والخلف. فهذا كان تنفيذ. هلا هيك نحن نفذنا، ما صار عندنا لا اي تصادم لا اي شيء، فينا ننفذ البرنامج على مشغولة بكل امان. فدائما وابدا لما بدك تشتغل شيء حاول تنفذ او تعمل سيميوليشن إلى قبل ما تنفذها على الماكينة. تجنب اي اخطاء من اثناء كتابة البرنامج او لكثرة كتابة البرنامج، احيانا ننسى اشياء. النقطة اللي تانية، اثناء كتابة البرنامج اذا كتبت دورة حاول تنفذها او تعملها عملية سيميوليشن، ما تعمل البرنامج كله في النهاية له، لانه اذا كان عندك اي خطأ او شيء فيك تداركها او فيك تشوفها فورا
لانه انت عم تمشي بالبرنامج مرحله مرحله، وكل ما خلصت مرحله حاول تعمل عمليه سيميوليشن، لهيك اذا كان في اي خطا او في اي مشكله فانت راح تشوفها، تقوم بعمليه تصحيح لها، احسن ما تخلص البرنامج تجي بتشوف اخطاء وراح يكون صعوبه ايجاد او راح يكون بيعمل مشكله يعني. فالافضل انه كل ما تكتب دوره تنفذ دوره تكتب دوره عفوا او كذا بلوكات تقوم بعمليه عمل سيموليشن لها.